وصلت على 7 تاع الصباح la gare de Lyon Paris، حكمت ال train، زدت حكمت ال train اخرى لجنيف، Suisse française. وصلت لجنيف، عجبتني جنيف، قعدت في جنيف في un jardin anglais، la rue de Berne، Carouge. حبس من جنيف، حكموني la police étranger تاع جنيف Suisse française، داوني لزوريك Suisse allemande. بدلت، changé de canton، دوني زوريك Suisse allemande. قعدت نخدم ثم في زوريك Suisse allemande. خدمت 2 ans وبعد روحت l'Algérie. رحت l'Algérie، ma mère قالت لي روح نزوجك لهنا في الجزائر، والجزائر هي منيحة والجزائر باهيه والجزائر نواره. وقالوا لي خدم، تخدم الكواغط، روح للجزائر نخدموا الكواغط. كنت متزوج بانا كاتارينا جريدينجر سويسريه. روحت للجزائر، demandيت الوالي autorisation عند الوالي باه نتزوج بامراة اجنبيه. قالوا لي ما كانش autorisation، لازم دير demande لوزارة الداخليه. درت وزارة الداخليه، وزارة الخارجيه، قالوا لي ما كانش demande. وليت تزوجت بجزائريه بنت بلادي من بومارشي. القوريه هذيك راحت على حالها. جات هنا باه نعقدوا و demandاو لنا l'autorisation من عند وزارة الخارجيه، وطولت 6 شهور l'autorisation من عند وزارة الخارجية يعطونا l'autorisation باه نزوج بوحده اجنبيه. ما حبوش يوافقوني. روحت هي، صارت تبكي، روحت. ومن بعد وليت ما قالت لي زوج بنت بلادك جزائرية والجزائريه منيحه. كي تزوجت في الجزائر اكتشفت بني الجزائر الغربه، الغربة في الجزائر، الغربة مش في سويسرا ولا في المانيا، الغربة في الجزائر. لخاطر انا l'âge 18 في المانيا وفي سويسرا عندي مراة ودار و cartouche دولار. في الجزائر عندي جدودي 14 مدفونين في الجزائر، ما عندي سكن، ما عنديش عمل، ما عنديش يد المساعده، ما كاين social، ما كانش مرة social في الجزائر. واللي ال social في سويسرا، اكتشفت بلي ال social قوي في سويسرا. وثم البلاد اللي تعطيك دراهم هذيك هي بلادك. وانا اكتشفت بلي بلادي ماهيش بلادي، انا اجنبي في الجزائر هذه دوك.